يعني هذا المنتوج هذا غادي يتمشى لك بواحد النسبة كبيره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتمنى تكونوا بافضل حال ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اذا اليوم جبت لكم واحد المنتج اللي انا شخصيا جربته وبعت منه ازيد من 40 حبه، وهذا المنتج هذا اللي رخيص، يعني ماشي غالي بزاف، وبدون ما خسرت حتى دولار واحد في الاعلانات. اقسم بالله انني ما خسرت حتى دولار واحد في الاعلانات، فقط عبر Marketplace وفقط من les groupes. وهذا المنتج يقدر يبيعوه البنات والدراري، مربح جدا. انا بكل صراحة ما كنتش كنعتقد ان هذا المنتج هذا غادي ينجح لي، ونجح لي حسن من شي منتجات كنت داير انهم غادي ينجحوا وما نجحوش. وقبل ما نوريكم المنتج، ما تنساوش تعطونا واحد like وواحد اشتراك باش تدعمونا باش نقدموا لكم المزيد ان شاء الله. والمنتج هو كما كتشوفوا معنا الكيطمه، ها هي جودة مزيانة ما بهاش، ها هي فيرساتشي مع ال tenue ديالها اللي ها هو كما كتشوفوا، ها هو فيرساتشي. شوفوا الطبعة كي دايرة وبشحال الثمن ديالو، 60 درهم غادي تجيبوه جملة. هاد الفيرساتشي هذا الا مشيت عند مول السلعة قول له الفيرساتشي كاين في الابيض وكاين في الكحل، وغادي نوريكم نوع اخر. ها هو Just Do It، حتى هو مزيان. شوفوا الداخل مقطن سخون، وها هو ال tenue ديالو، ها هو نايك، حتى هو واحد الجودة مزيانه. وشوفوا ها هو الداخل مقطن مزيان. وانا شخصيا كنت كنبيعهم ب100 درهم اخوتي، كنت ندي فيهم 40 درهم، لكن انت كيبقى لك الاختيار، تقدر تبيعو ب90 درهم ولا ب100 درهم، ولا بغيت تبيعو حتى ب120 درهم، كيبقى الاختيار ديالك. وطريقة البيع اخوتي، انا شخصيا والله ما خسرت حتى درهم في الاعلان لهذا المنتج هذا، فقط كنت نمشي نبيعهم في Marketplace وفي الجروبات نتاع مدينتي. بحال انت كتسكن في مدينة فاس، غادي تمشي تبحث على les groupes نتاع مدينة فاس، غادي تمشي تكتب بيع وشراء في مدينة فاس، وتما غادي تعرض المنتج ديالك. وكذلك البنات تقدروا تجربوا هذا المنتج. انا شخصيا كنعرف واحد البنت دخلت من هذا المشروع هذا واحد المبالغ اللي محترمه، والحمد لله مدورة الحركه، وكل مرة كتجرب منتج. ونصيحه، ملي تحطوا هذا المنتج هذا ما ديروش الثمن باش الناس يدخلوا عندكم ال privé وتما غادي تفاجئهم اخوتي بالثمن. ونصيحة اخوتي للدراري، انت الا بغيت تمشي في هذا المجال ديال البيع والشراء فقط عبر الفيسبوك ديالك، خطا اللي كديروه اخوتي وما كتبيعوش مزيان، واخا تحط في Marketplace واخا تحط في الجروبات، وهو ما كديرش la photo de profil ديالك. كيفاش بغيت الانسان يتعامل معاك وانت ما دايرش حتى التصويره ديالك؟ خاصك تكون داير la photo de profil ديالك باش الانسان يرتاح لك ويزعم باش يشري من عندك. كيفاش انت بغيت تبيع وداير التصويره نتاع كريستيانو رونالدو ولا التصويره نتاع شي واحد من المشاهير؟ فبنسبه 100% الانسان ما غاديش يثيق فيك. لكن بالنسبة للنساء ماشي مشكل، سواء درتي la photo de profil ديالك ولا ما درتيهاش، فغادي تبيعي المنتج. وهنا نوصلوا اخوتي لنهاية الفيديو، شكرا لكم على المشاهده، وما تنساوش تدخلوا تشتركوا عندي، لحقاش غادي نبقى ندير لكم بزاف ديال المنتجات اللي مربحة وبواحد راس المال اللي قليل. تبقاو على خير ومع السلامه.